اجي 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 اجي، واش صحافي ولا كدور بيا من الصباح؟ وما صحافي، ما باغي نتشهر، باغي ندير ال buzz، باغي نبان في تيك توك، العالم. انا خويا باغي انستغرام. نتقرقب، عطيني نتقرقب، ندور معاك حتى الصباح. وراه انا باغي نتقرقب بس. شحال باقي لنا من واحد؟ نشوفوا شي خمسة الناس ونشوف بحال. سير الله. يلا. هي هذيك 15 درهم الواحد. الصباح هذا كبير صاحبي اسامه، مقرقب ما عرفت فينا ولا باقي ما مقرقب ما والو. دابا اسمعني، غنصور. باغي نتقرقب نمشي بحالي. غتقرقب غتقرقب، اسمعني اسمعني. نتقرقب ونمشي غنصور بحالي. الناس على البوناني. ياك؟ ها. ولكن ما تزعزعش كاميرا عرميتك. وغنتقرقب. وغتقرقب. يلا سير. ها واحد الدري نسولو، تبعني. السلام عليكم خويا، حنا الصحافة بغينا نسولك. الله يحبك. خويا مابقاش خزز عليه. غنسولك الله يحفظك خويا. اليوم البوناني، كي كيجيك البوناني في هذا النهار هذا؟ وراني خويا باغي انا اسامة المقرقب ديالي، وهذا خويا اصلا. جاوبوني غير، يلا باغي نتقرقب، راه شاده الكاميرا على قبل 1000 ريال باش ناخذ حبه. جاوب جاوب اخويا، جاوب. البوناني كيفاش كيجي؟ باغي حبه. البوناني قال لك باقي حبه، غادي نمشيو نسولوا الناس وعلى البوناني، تبعونا. عطينا اخويا الحبة ديالي. اخويا كتصوني لي واحد حبه، انا راه خاصني حبه وقرعه وطريفه وبابا نويل والعذاب عالم. شوف لي هادو شنو، ما عرفتش مالهم. وناس كاميرا ماش باغي يصور، تعالى باين هاد الموناني كي غيدوز. ديك الكاميرا. هادشي علاش كنقول لك خاصني نتقرقب. غتقرقب. عطيني فلوسي خنمشي نتقرقب. واحد خونا بالي واقف ليا، غنصورو وغنمشي. سير سير. مزيانه. يلا سير. وغتقرقب. وغنتقرقب. وغتقرقب. سير. السلام عليكم. وعليكم السلام صاحبي، مالك على الدخلة؟ بغينا نصورو حنا الصحافه. علاش بغينا نصورو. تسولني اخويا؟ على البوناني. عندنا 100. bonne année، bonne chance، bonne santé، داكشي اخويا طالع عليا في راسي، عود عليا. خويا حنا غندبروا عليك. مرحبا. كيفاش كيجيك البوناني؟ كيشي زوين. مزيان البوناني؟ طبيعة الحال. كتخرج فيه؟ دابا كتسهر. غنخرج. ضروري، من الاخر bonne année. بوناني وخوتي. هذا هو اللي عضو البوناني، انا من الصباح انا كندور معاك وما عطيتينيش. انا عطيك تقرقب. المهم البوناني، سولنا السيد قال البوناني زوين زوين زوين. طبيعة الحال زوين. واش عشير الله يحفظك، واش تكرطونا؟ الله يمشي الرجول. الله يحفظك. ما دبرش على راسك اش. والو عشيره، واحد زوج دايخين ومول الكاميرا وواحد ما سمعتش هاد العيب هذا. 70 درهم بوناني، 70 درهم الرجولة شحال. شكون انا اش يقول لك؟ والو والو، مريح معود عليا في راس الدرب. لو عندي واحد جوج قلت ليه بوناني، عطاني 70 درهم فلوس قريعه. الله معاك الله معاك. غادي الله يحفظك. plan وصحابي خاصني نمشي ندبر على راسي. خويا سير دغيا اخويا، سخف شينا. خويا غنصورو دغيا بالزربه صاحبي. كيفاش ال plan ديال هذا البوناني هذا؟ خدم شي كاميرا. سير. وجي السلام عليكم، اليوم البوناني كنسولوا الناس وسولنا خمسة ديال الناس وقالوا لنا 5000 راك واحد هي 1000 ريال. الخوش. ها واحد. السلام عليكم. مول البوناني. احنا من البوناني. ياك أخويا. خويا. اش غنربح دابا الا قلت شي العام؟ غنسولك هذا السؤال وجاوبتينا غندبروا عليك. مرحبا. كيفاش كيجيك البوناني؟ بوناني اش غنقول لك اخويا، هو راه السنة ديال النصارى. كتخرج كتسهر؟ لا. كتشرب؟ كنشرب. سير اخويا. كتكمي؟ كنكمل. دابا شنو باغي؟ بغا شي بركة اخويا، شي ندبر على مرحبا. راسي. نتعاون معاك، حنا كنتعاونوا مع الناس، كنتعاونوا مع الشباب. ها هي 70 درهم ربحتيها معنا قبل البوناني. مرحبا بك، شكرا اخويا، الله يسترك. مزيانه. مزيان. صافي. يلا خويا، غير الله يحفظك خويا ليا. دور غير. وهادشي بقى لنا كيفاش اربعة الناس ونكملوا. ونكملوا هادشي اللي كتشوفوا دابا، كنتعاونوا مع الناس كيدوا 70 درهم فابور، وهذا هو ال concept. حنا ما باغيين والو، باغيين نبانوا سير في التلفاز. قلب على اربعة الاخرين، سير قلب على اربعة الاخرين، سير سير سير. ديما الطوموبيل شي عندي انت. قطع قطع قطع، واحد دقيقة، قطع واحد دقيقة. خويا داوي الله يحفظك. دودو السلام مع عليكم. السيد، دودو مع السيد. بلاش اخويا، حايد انور بلاش انا اخويا. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا بغينا نسولك اخويا على هذا النهار ديال البوناني. نهار اخويا ديال البوناني ديال النصارى، فهمتي؟ وغتخرج؟ اه صراحة غادي خارج اخويا. يعني غتسهر؟ اه غادي نسهر الصراحة. نقدر نقدر. وكيف كيجيك هاد راس العام هذا؟ هاد راس العام اخويا راه هما ديالهم، فهمتي؟ ديالهم هما. ولكن حنا ولفنا دابا كلشي ولا فهمتي، ولا كيشري الحلوى، فهمتي؟ مشيت يلا كريم. لا يسمح لي لابيس. يلا كريم. لازم ولا كيمشي تشري الحلوى، فهمتي؟ هادشي ما خاصش يكون، ولكن انا خويا راه ولفنا مع هاد العيش هذا، فهمتي؟ دابا انت اليوم غادي خارج سهران؟ انا غادي خارج سهران. قبل ما يفكر هذاك، قبل ما يفكر. وشكرا اخويا. الله يحفظك. اسمح لينا نسولناك. هاني اخويا، شي سؤال اخر؟ لا صافي اخويا. شي سؤال اخر؟ مرحبا، هاني اخويا. بوناني هو. بوناني هو. شكرا اخويا، الله يحفظك ليا. كاينش مشكل. الله يحفظك. الله يعاونك عشيري. Hello? Oh, Aman. How are you, my brother? I am good, bro. I miss you, والله. I miss you. No. I'm cancel. I'm cancel this is shop. Yeah, this is owner. You come Saturday. You speak me go for country. You have new shop here. Yeah. This is you have shop new for Morocco for country. This owner speak me cancel here for Emirate, go for country, check this shop. I'm owner. Yeah, I give me a big apartment. We have three room and one kitchen and one washroom. Yeah. Okay. Okay, bro. Okay, thank you so much. Bye bye. وسير هنا تما تعلموا تبرقي بر ولدي بر. يا ودي كما قلت لك راني ساكن براكك وانا ما تيقتيش. كل واحد ما خلاص تقول لا. انستغرام، فيسبوك. فين كحلنا ولا باقي؟ شحال دخلنا خويا ديال الفلوس؟ انت ما دخلت والو. اش من ما دخلش؟ ما ولا تلقاش حتى عليا. ولا حتى فيسبوك، انستغرام، تويتر، سناب شات، فيك سناك. والو، والو، والو. والو والو. علاش اخويا علاش؟ ضاعت 140 درهم. عرفتي وكل 140 درهم كنا قاشين هذيك 140 درهم راح ناكل فيها شي الحبات ونجيب لك معايا شي افطار ونجيب لك معايا بنادم. زيد. ودابا كليتي حبه نجيب لك واحد الفكرة غتكحلها. شرب قهوة بريد فكرة هادي. او ما نشربهاش غنساها. ما غتنسانيش فكرة واعره. مرحبا. واحد الدريه لقاو واكله شي لعيبة تسموه ميته في دارهم. سير طلق عليهم العاطفة وبكي عليهم، راه حتى السي الصحافي ما كاين، راه كاين انت. وغندخلوا الفلوس. وانت اللي كاين، سير زرب زرب، انت اللي كاين، انت اللي كاين. سير غتكحلها، الفكرة واعره. والله الا قرقوا بيدار. المهم هنايا سمعت واحد اللعيبة وقعات، واحد الدريه مسكينه لقاوها ميشه. دابا انا راه فهمتيني هادشي ما دخلش لي راسي واللي غنخليكم معايا خوتي. السلام عليكم خويا، اسمح لي مع ديال واحد ال live. شي دريه خويا انا لقاوها ميشه ولا هادي. راه لقاوها ميته. فين بلاصة خويا؟ انا مع الدورة. وكيفاش شنو السبب؟ والله ما عرفت، قال لك وقع لي تسمات ولا شي حاجة مسمومة. داك القهوة وكان شي حاجة مسمومة وعائشة كاينه هنا ولا؟ لا انا كنعرف اختها ساكنة في المدينة وقع هادشي اللي عارف. راه قال لك الدري ها هو قال لك اختها راه كتسكن في المدينة، في المدينة قديمة. ياك؟ في المدينة قديمة. اسمح لي يا خويا نكون هاني يا برزت. خويا. الله يحفظك. المهم اخوتي كيف ما قلت لكم السلام عليكم. وعليكم السلام. شي ممكن نسولك؟ شكون معايا؟ كاين معك خروج الصحافة. مرحبا. انا كتسول واحد السيدة متهم. هي انا، علاش؟ بغيت نسولك اختي على الموت ديال الاخت ديالك. شنو بغيتي تعرف مثلا؟ بغيت نعرف بزاف اختي، حيت هادشي استغربت من الموت ديال الاخت، قالت لي ماشي موت عاديات. الموت ديالها اصلا كان من جات المغرب، حيت انا اختي زعما ما عندها عداوة مع حتى شي واحد وما تقدر دير حتى شي حاجة بحال هكا، وزيدون زعما باش كيقولوا انها ماتت مسمومة ما يمكنش، حيت اصلا انا اختي حامله ما يمكنش لها دير بحال هادشي هذا. كيف الدوس ديالك كيقولوا بلي هي ما حاملاش؟ هي اصلا كانت عندها علاقة مع واحد خينا وولد الحرام ديما كان كيتفلى عليها، يعني حتى انا جاتني في شكل، انا حتى انا شكيت فيه بانه هو اللي يقدر يكون داير لها هادشي، حيت يمكن ملي يعرفها حامله ولا شي حاجة ما قدرش يبغي، ما بغاش الجنين ولا هي ما بغاش تطيح، ويقدر يسممها، يقدر يدير لها اي حاجة. السيد هذا كتعرفيه فين يقدر يكون؟ وشو سميتو اللي نقدروا نوصلوا ليه؟ على الاقل يقدر يقول لنا كيفاش قتلت السيدة هذه. سميتو ياسين، كتكون في المدينة القديمة، راه هو غليظ شوية ولوين، اصلا راه معروف كاع اللي سولتي عليه راه غيقول لك ها هو راه كيخدم في المرسى، الاغلبية ديالو راه كيكون في المرسى، الا مشيتي للمرسى وسولتي عليه راه غيقولوا لك شكون هو. شكرا بزاف هاد المعلومات عشتيني، وانا دابا غادي نمشي نقلب عليه وغنحاول نبين الحقيقة، حيت انا اصلا نهار الاول سمعت من الاخت ديالك ماتت جاتني غريبة. كنشكرك بزاف ونتمنى من الله تكوني بخير وعلى خير. شكرا بزاف. شكرا. نقلب لواحد الدري، قالوا لي سميتو هنايا ياسين عسي، كيسكن هنايا. ياسين، ياك ما الساعة اللي تكون معنا خويا تلقاه في المرسى ولا تلقاه في القهيوه. شنو القهوة هادي؟ قهوة ديال قهوة كاوكاوا. يقدر يكون دابا ولا بلاتي ولا معاش يكون الوقت سير. تقريبا. دابا شوف، ما قاديش مع 8 تلقاه الله تما. يرحم لك الوالدين. مزيان يا خويا، الو ياسين. الو، السلام عليكم. انا في القهوه، ماتت، شكون قتلها؟ شي تسموم معاه. شرب السم. اي، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. انا راه بركب في القهوه، انا راه مريح في القهوه، قهوة ما خلصات، راه مريحها خاوي. جا عندك واحد السيد سول عليك، باين ليا ما هو راه معلم. المهم ما تنساش خوك. يلا سير. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت هو ياسين عسي؟ كيفاش انا هو ياسين الزين؟ انا راه سمران. ممكن نريح دابا؟ ريح، طلع وزن اما اختلف. بغيت نسولك. ياك ما ضربك الشمس؟ انا بغيت في نسولك. البرد. بغيت نسولك. سولني. نهار الثلاث فين كنتي؟ نهار الثلاث كنت هنا في القهوه. عرفتي مع من كدوي؟ مع ما نكون كدوي؟ بشر، انسان بحالك بحالك. لا. عندك نيفك، عندك فمك، عندك. غلطتي. شكون؟ معك الصحافه. مصرفين. جلس مزيان. مصرفين مصرفين. سمعت واحد الخبيرة بغيت نقولها لك. قولي يا مرحبا، اليوم هذه الخبار. السيدة اللي لقاوها ميته في الدار. اييه. قالوا لي تنصاحب معاها. وانا كنت معاه مالك؟ قالوا لي راه كانت حامله، كانت حامله. اييه. راه الادلة راه غادية لجهتك. هذا جيتي. وكتقلب على الحبس. وما انا طرق له طرق. دابا قول لي فين كنتي نهار الثلاث؟ كنت هنا. عندك شي دليل؟ عندي الدليل. وريني نشوف. انا غادي نمشي نجيب الدليل ونجي. والصحفي والسي الصحفي. نعم سيدي، نعم. ها الدليل اسيدي، ها الدليل. انا نهار الثلاث السكران، نهار الثلاث السكران، ها الدليل. ولكن تما كاينش قلعات، انت كاينه بوحدك. هذه ديالك، خذها، هذه هي ديالي، الله يعاونك. هذا اصلا هبيل، والله شيخ السيدة اصلا هو عاطيني قرعه gold. ها ودي اللي هبيل هبيل. هادشي معقد هادشي. هذا عزي نهار تلاش كان سهران، هند كتقول لك اختها كانت حامله. عزي عنده الدليل، وزيدون كيبان من هضرتو شوية مسطي، ما يقدرش يقتل. ونقول لك هي اصلا تستاهل بصراحه. لا حول ولا قوة الا بالله، شاد الزمان ولا كنعيشو فيه. مشكلة هادي، كيفاش ما طاحش ليا في راسي بلي هي اللي قتلتها؟ السلام عليكم سي الصحفي، هادشي اللي قلت لي باغي. ياسين بخير. هاني. اسمع عشان نقول لك، اسمع، انا فاش حققت الموضوع ديالك عرفتك انت ماشي انت اللي قاتل الدريه اللي ماتت. الحمد لله. اسمعني مزيان، الدلائل كاملين متوجهين لخدش الضحيه، يعني هين، ولكن باش غنثبتوا مطلوب مني انا؟ اسمعني، باش غنثبتوا الجريمة على هي، حيت انا عندي واحد الدليل ما كافينيش، غتمشي غتقلقلها ليا وغتسجلها ليا وتجيب لي التسجيل. مرحبا. حيت الا مشيتي تسجيل ياسين، التهمة كاملة غترجع لك انت. صافي. وانت عارف شحال فيها، راه فيها 20 عام ديال الحبس. انا ما قاتلش. سير ياسين، واش ما كنرد عليا التليفون. الله يعاونك. عندك تليفون بعد؟ عندي تليفون، يلا. عليك تنقلب اجي اجي اجي. اويلي مالك؟ عليك تنقلب، نسوهاني، اش بيني وبينك؟ صيفط ليا البوليس والصحافه. انا اختك كنت نبغيها، كنت نبغيها، قال لي ما تسموش في البوليس لقات مقتوله هذه. انا راه ما قاتلش، اما تكوني غير انت اللي قاتله ولا شوفي شكون اللي قاتل. بغيتي تعرف؟ انا اللي صيفطتهم ليك انا، وملي جا عندي الصحافي قلت ليه راه انت وصيفطو عندك فين كتكون، حيت انا كنت كنبغيك وانت خليتيني انا كاملة ومشيتي عند اختي. ما عرفتش شنو الفرق اللي ما بيني وبينها، اللي مشيتي لعندها هي اش بغاها وتخليني انا. ونزيدك حاجة اخرى، انا اللي صيفط لك البوليس وانا اللي قتلتها وانا اللي خليت لك كاع الدلائل، كنت اللي قتلتيها باش نصيفطك انت ونتقم منك ومنها. ماشي حشومه عليك تعطيك خاطرك تقتلي اختك على هذا الحب هذا؟ شنو الحب هذا؟ كنتي كتبغيني ما غتقتليش اختك. غتجي لعندي تقولها ليا، ما بينتيش ليا. نبين لك؟ ما حشمتيش؟ بقيت اللي كنت كنبين لك الحب ديالي، انت كنتي كتبين الحب ديالك لاختي. هذاك الشيء علاش انا دابا غنصيفطك للحبس وغنتهنى منكم بجوج، لا بيك لا انت مع هي لا انا معاك انت، والسلام. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. كما بغيتي تصيفطيني للحبس الله ياخذ فيك الحق، وغيبان الحق غيبان. عقلي على هاد الكلمة، وانا غنمشي دابا. سيري في حالاتك. الصحفي ديال والو هذا تعطل عنا هاد الصحافي. ياسين اسمح لي. وين تعطلت يا صاحبي؟ كيفاش اللي قلت لك؟ جبت لك الدليل تعرفني راه ماشي انا اللي قاتل. كنسمع التسجيل. انا اللي قتلتها وانا اللي قتلت لك كاع الدلائل، كنت اللي قتلتيها باش نصيفطك انت ونتقم منك ومنها. ياسين هاد الدليل راه خطير. تاكدتي دابا؟ هادشي معايا دابا ما كاش الشرطة باش نعطيهم هاد الدليل هذا، باش التهمة اللي يلا عليك خويا. تحيد عليك وتمشي لها هي. حيد. صافي يلا معايا. شي لا هي.